مستعدين؟ نسويلكم اليوم فوتوشيني. هي مو فوتوشيني بس معكرونة بالكريمة. انا اسويها هيجي بهاي، ما اعرف ليش الكاميرا بس من ابعدها تصير واضحة، من اقربها بقى شلون تحتاج انه اني ابتعد. راح نحتاج معكرونة، راح نحتاج كريمة طبخ وصدر دجاج وبصل. بس اني عندي هنا البشرة صاير بيها حرب هسه هنا حاليا، بعد صدق الفلاتر يعني ساترة علينا. تا اشوفكم انه انا خالة سيروم هسه مال كلارنس وشايلة اللاصق شوية على مود وجهي يتنفس، خشمي يتنفس قصدي، لانه صار عندي شوية تصلخات من اللاصق. تمام، ووجهي كلش ضعفان واكو فرق دا اشوف بالهالات، دا اشوف فرق بالهالات اللي جوا عيني على ابرة الباندا. بعد عندي جلسات يمهم. حبايب، هسه سويت فطور، قطعته، وهاي هنا يعني طبعا ضامه هيك لي اقطع صغار لانه هسه اريد اتبل صدر دجاج واخلي وياها. هنا أنا عندي كبه، دا اسوي كبه، هاي السلق مال البرغل، هاي اسويها يم صديقتنا، كلش شغلها يجنن، لحم غنم، بس حننحرم من اللحم. انا حمست البصل وخليت له كاري وسبع بهار وماجي قطعه. انا هيك احب هاي الكبه السلق اسويها. هنا راح نسلق معكرونة، طريقة الإيطاليين يخلوها قبل ما يصير حار وياها. حمسنا فطور، يطلع explore للعالم انه بعد.